السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو جديد من نوعه خالص. أنا النهاردة مش لا هنشرح ولا هنعمل وصفة في المطبخ، احنا هنتعلم ازاي نعمل صيانة دورية للغسالة بتاعتنا عشان نطول عمرها شوية، وكمان الفني لما يجي يصلح لك حاجة ما يضحكش عليكي، لأن احنا ممكن أحيانا في أخطاء تقابلنا في الغسالة ويجي يبقى عيبها إنها ست البيت ما بتعملهاش صيانة دورية. يعني إيه صيانة دورية؟ تعالي هقولك. الفيديو بتاعنا النهاردة هيتكلم عن إيه وازاي نعمل الصيانة دي جوه البيت. ما تنسينيش في اللايك والشير لو عجبك الفيديو. اولا انا هنا اكتشفت ان الغسالة بتاعتي ما بتسحبش مية كتير قوي مننا بعد فترة من الاستخدام. الغسالة بتبقى ضعيفة في سحب المية، وكمان تحس ان الهدوم ما بتنضفش، وبيبقى السبب انك ما بتعمليش الصيانة الدورية دي. المسحوق من استخدامه لفترة طويلة بيعمل ترسبات زي ما انتم شايفين كده في درج الغسالة، سواء كان مسحوق بودر او جل. الترسبات دي لازم كل فترة بتشيلي الدرج بتاعك على الأقل مرتين في الشهر. بتلاقي الترسبات دي من جوه كده بتشيليها، وكمان بتغسلي مكانها كويس جدا بفرشة سنان صغيرة. عندك هنا الدرج من جوه، هعمل لك زوم عليه دلوقتي واقولك بتعمل ازاي. فرشة سنان عشان تبقى حنينة خالص على الدرج نفسه وعلى كمان أجزاء الغسالة الصغيرة. انت هنا عندك في الغسالة في بص شفتي عاملة زي الدش بالظبط كده. السنون الصغيرة اللي عاملة زي الدش دي بالاستخدام المسحوق بيسدها، ما بتنزلش مية. المفروض انك لما بتشغلي برنامج المية بتسحب مية من ده، ان مية بتنزل من خلال السنون الصغيرة دي وبتسحب المسحوق معاكي وتنظف. السنون دي لو اتسدت من المسحوق بتبدأ كفاءة الغسالة تضعف معاكي. كمان لو انت نظفتي الموضوع ده، بس انا طبعا ما صورتوش الجزء ده، خرطوم الميه اللي مربوط من ورا من الغساله، لو انت نظفتي درج الغساله كويس جدا ولقيتي برضو ان سحب الميه ضعيف، فكي خرطوم الغساله من ورا بتاع الميه اللي بيسحب ميه من الوصله نفسها ونضفيها برضو بفرشه السنان الصغيره. هترجع معاكي الغساله فله والكفاءه بتاعتها جميله جدا. تمام. ده غير دورة الخل طبعا اللي كلنا حافظين ان احنا نعملها مرتين في الشهر على الاقل. ده بيحمي مواسير الغسالة نفسها من جوه والاجزاء الداخلية كلها. انا هنا جبت الدرج بتاعي ونضفته كويس جدا برضو من ترسبات المسحوق. كل ده مسحوق يا جماعة، انا ما حطيتش حاجة، كل ده من اللي كان موجود جوه الغسالة. قد ايه احنا لما بنهمل في غسالتنا عمرها بيقصر، والغساله بتاعتنا بتبوظ وما بنبقاش عارفين في ايه. وكمان بتلاقي ريحه مش كويسه في قلب الغساله، وتلاقي الغسيل دخلتيه زي ما طلعتيه. ما حدش هيلاحظ ده الا اللي عنده اطفال صغيره، لان هما دول اللي بيوسخوا هدومهم بجد، فبتلاحظي نظافه الغساله من عدمها. لكن طبعا لو انتوا ناس كبيره كده قشطه يعني تمام، الدنيا هتبقى زي الفل معاكم. لكن هنا استخدام الغسالة بصفة مستمرة مع وجود الأطفال بالمساحيق اللي موجودة دي بتضعف كمان كفاءة الغسالة معاه، فلازم نعمل الدورة دي. أنا بس حبيت أطلع من مود القناة لحاجة أنا اكتشفتها، فقلت لازم أحطها لأي حد ممكن يستفيد بيها. يا ريت لو استفدتوا أي حاجة حتى لو معلومة صغيرة ما تبخليش عليا بلايك للفيديو، عشان ده بيعلي الفيديو بيخلي ناس كتيرة قوي تستفاد منها. عندك هنا كاوتشة الغسالة دي لو ما اهتمناش بيها برضو ممكن تؤدي إلى ضعفها وتهتكها، وممكن تغيريها مبالغ كبيرة جدا. ده بتيجي من ايه؟ دورة الغسالة بيبقى فيها مية، المية دي بتنزل في الكاوتشة بتاعت الغسالة دي وبتفضل فيها، بتعمل لك ريحة كمامة مش كويسة، بتعمل كمان ضعف في كفاءة الكاوتش ده المادة دي، فبتعمل تهتك. احنا طبعا هنا بسحب المية اللي نزلت من نظافة الدرج على البرنامج ده اللي هو مدته دقيقتين، ده سحب المية بس اللي مكتوب عليه درين ده بيبقى سحب المية. تمام كده احنا سحبنا المية وبدأنا ننظف المكان بتاع الكاوتش ده. كمان لازم تهتمي بنظافة الحلة بدورة الخل علشان ما تغيرش بلي معاكي، لان البلي ده اللي هو بيعمل صوت غريب في قلب الغسالة ودنها تتهز كده ودنها تعمل حاجات مش مظبوطة. ده كل ده احنا اللي لازم نبتدي فيه في البيت بعمل دورة الصيانة المبدئية دي. لو عملتي كل ده ولسه غسالتك برضو كفاءتها مش مظبوطة، لا ده انت تجيبي فني بقى. غير كده احنا لازم نعمل الحاجات دي بغض النظر كمان على انها نظافة وكل حاجة واحنا بنعملها، لكن بتطول عمر الغسالة معاكي وما بتبوظش بسرعة. دايما تخلي الجزء ده نظيف عشان المفصلة دي ما تصديش منك. مهما كانت الغسالة نوعها كويس ومتقدم وكل حاجة، برضو ما بيمنعش من الصدى ده.
وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. ما تنسينيش بقى في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة. اشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.